اجي والله. السلام عليكم شيخنا. وسهلا. شو اخبارك شيخ؟ فروح الحب. فروحي شنو عم يدور رجال قد ابوك تقول له فروحي. السلام عليكم شيخنا الحب، شو اخبارك؟ اهلا وسهلا. شنو الطقطقه؟ لا لا لا، الصوت معدوم الصوت. وعد شيخنا، شوف احنا كل الحب واحترام لك، قبل شوية قلنا لنا لازم شوية نحترم الشيخ ونلعب وياه جولة حتى شنو؟ شيخنا اليوم عندنا هواية اسئلة، الله يشاهد عندنا اسئلة ثقفني، اليوم احنا مو مثقفين. اريدك تثقفنا لان احنا شلون نقول لك يعني بين قوسين يعني احنا جايين كنا طلبه. اطلب احنا شباب. شوف شيخنا التكبيس والشيخ. اوه هم رجعنا وياك، هم رجعنا ما العب شيخ، لا ترجع لا ترجع القديم زمان. شيخنا شوف، لا تنسوا ذكر الله. okay شيخ، لا تنسوا يا الله يا الله يا الله الاستغفار. ابو راشد، ابو راشد يا عمي حياك ابو راشد، ابو راشد الله يعزك. ابو راشد الوافي الحب على قلبك ابو راشد، وجهك يا ابو راشد، اقسم بالله العظيم وافي. ابو راشد ربي يحفظك. شو قاسم نورتنا شيخنا. شوف تسلم ابو راشد، الله والله وافي اقسم بالله، كل ما ندخل جلسات ما شاء الله ما يقصروا يعني، ربي يحفظه وربي يوفقه. شيخنا حبي هاليوم نسألك الله يعطيه ما يتمنى واكثر ما يتمنى. لا هي ليه راح طلعت النقط يا اخي، اتركني ادعو للرجال اللي يتجمل. ايش فيك انت؟ لا تدلع مرة واحدة فدوى قلبك. لا اله الا الله. شيخنا الحب، شو قاسم فدوى قلبك؟ فروحي شوف دكتور فرحان، ما راح نقول لك بعد شيخ فرحان، دكتور فرحان، فانت دكتور. شباب تربل شيخنا، احنا دائما شوف اني شباب، احنا تعرفنا كل واحد شباب عنده فد شيء، احنا دائما نسوي بالبث فقره تونسني، فقره تضحكني، فقره تطلع لي، فقره تشوفني. انت شنو من فقرات عندك؟ ممكن نعرف؟ بعطيك فقره الان، اسئلة اسئلة مهمة جدا. لا تقول هالكلمة. شوف شيخنا الفقرة تابعوني هذا عوفها. okay حبيبي ماكو. شباب تربل يا رب. ايه شو؟ فقرة أسئلة نافعة مهمة. يلا شنو الأسئلة مالك؟ خلينا نشوف السؤال الأول. السؤال الأول حلو. من الذي غسل عمر بن الخطاب لما توفي، أو من الذي كفنه ودفنه؟ اللي يعرف يكتب في ال comment، والسؤال موجه لك أنت وهذا اللي معك. جوجل. من الذي كفن عمر بن الخطاب وجهزه ودفنه؟ والله ما اعرف. شيخنا بدل السؤال، اكو تغيير السؤال، تغيير السؤال. طيب اجاوب واغير سؤال ثاني يا بشر. يلا okay. علي بن ابي طالب رضي الله عنه. رضي الله عنه. okay. السؤال الثاني، من هو النبي الذي يطلق عليه خطيب الانبياء؟ اعطينا مجال. اكو خطيب الانبياء. نفكر، لازم نفكر. جبنا نسألنا وهو قام يسالنا، مو ما نعرف احنا. احنا ما شعيب عليه السلام. هذه فقره شعيب كفو. شعيب عليه السلام. فدوى قلبك جوجل، ربي يوفقك وربي يحفظك. حلو عجبتنا. شيخنا راح احنا نسالك اسئلة، انت جاوب. من هو ابو الانبياء؟ ابو الانبياء ابراهيم. ادم. صح والله بالله، هذا مو بسيط والله. هذا ابراهيم لو ادم، هذا المصلوخ مو بسيط. منو ابراهيم لو ادم؟ ابو الانبياء قل لنا شنو من هو؟ آدم عليه السلام. لا إبراهيم. أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام. إبراهيم والله عرفته والله العظيم، والله حبيبي بلغنا. يلا قلت لك. والله ثقافتك ما هي بسيطة، ما هي بسيطة. okay. صاحب فارس كفو. والله آدم يقول لا لا. بعد ذلك من هو أبو البشر الثاني؟ أبو البشر الأول هو معروف أنها آدم. آدم، من أبو البشر الثاني؟ اوقف خلينا نشوف التعاليق شو يقول شباب التعاليق. تسلم ابو فارس، ياك تسلم. ابو البشر الثاني شيخنا يمكن اعتقد نوح عليه السلام. نوح عليه السلام. هذه صح جت علي. الله يدرك انت تصلح تكون وزير الثقافة والاعلام في الصومال. شو يقول لك هذا؟ والله ما تكشكت والله. والله صحيح، مع احترامي للصوماليين والله. تصلح تكون وزير ثقافة واعلام. شيخنا نسالك هسه احنا، انت سالتنا الجوجل فدوى القلب ربي يحفظه الجوجل. شيخنا راح نسالك احنا. حميد عنده سؤال يريد يسالك. حميد شنو السؤال مالك؟ كان سؤال علمي وجيه. حميد صوتك ناصي ما جاي اسمع. okay سؤال علمي وجيه لي يعني للشباب، يعني احنا تعرفنا شباب. حميد صوتك ترى ناصي. شنو السؤال مالك؟ شيخ فرحان حبي اوجه لك سؤال من خلال منصة بلانه. حلو، من خلال منصتي يريد يوجه لك سؤال. سؤال، اسأل. شيخ فرحان، انا ليش ما اقدر انام الا على بطني؟ okay، ليش ما يقدر ينام الا على بطنه؟ شنو، حامل؟ الف مبروك يا شهر، والله العظيم حامل. شيخنا حميد ترى حامل. يصير عندي حركه. يعني تعرفنا يعني طول النوم ايام على فيصير حامل. البطن، النوم على البطن من علامات الكبرى. سيطرة الشيطان على الإنسان. أنا أعطيكم يعني معلومة. حميد شيطان يوميا يقول الله بيك، اي والله. أنا أعطيكم معلومة، إذا الإنسان يحب أن ينام على بطنه دائما، هذه من علامة سيطرة الشيطان على الإنسان. لا عاد شلون ينام شيخنا؟ ممكن يتعلم. كذلك بعضهم يحب ينام على شماله، بعضهم يحب ياكل بشماله، بعضهم يحب يشرب بشماله. يعني هذه شلون من ننام؟ علمنا علامة النوم. سيطرة الشيطان على حلو على ابن حلو. ادم. يعني شو يسوي لي الشيطان؟ شو يسوي لي اذا نمت على بطني؟ اذا شو يسوي يعني؟ يقول انك الله بي يعني تحاول شنو؟ انك تتحرر من ربقة الشيطان. يقول هربوا لازم. من الرق الذي حياكم الله، خلقوا له شكراً. فبلوا برق النفس والشيطان. حلو شيخنا. تقرا الاذكار قبل تنام، تنام على وضوء. حميد لازم تنام، لا شيخنا وين ينام على تنام الوضوء؟ وأنت متوضي. شيخنا هذا شوف، راح اقول لك، شيخنا هذا حميد صاحبنا شنو؟ ما شيخنا هذا تنام دائما وأنت يستخدم غير. الصابون، خليني اتكلم، يستخدم الصابون عنده، يعني عنده صابون وعنده دائما وياه أروح بجيبه. زايد. يروح زايد. شنو في المأمانة شيخنا؟ نعطينا فد عاده ماله، يوميا يجي البث تعبان تعبان تعبان. حميد ايش بيك تعبان؟ حميد ايش بيك تعبان؟ ممكن شويه تعب ماله. الدنيا امل، الدنيا ألم يخفيه أمل، وأمل يحققه عمل، وعمل ينهيه أجل، وبعدها يجزى كل امرئ بما فعل. لكن أنت وش عرفك هذه الأمور عنه يا بلانا؟ كيف تعرف هذه الأسرار عنه؟ خبره حبيبي، خبره والله العظيم، يعني شلون؟ شيخ فرحان. نعم. هو يقول لنا، هو يسالنا حميد. مو مره رحت يم انا بالبيت. فطب علي انا اخابره سويت شغلات. يعني شلون؟ حميد شو ما ادري شو تمضرط، شلون يعني؟ أعطونا أسئلة نستفيد منها، أسئلة ثقافية، أسئلة نستفيد منها بلانا. شيخنا okay، راح أنا أقول لك. أطلب منك ما تروح لا يمين ولا شمال ولا okay فوق شيخنا، ولا احنا راح سؤال بس. نسألك أسئلة. okay. سؤال فقط، ما هي سؤال راح عملة الباكستان؟ ما هي عملة الباكستان؟ طاجكستان. عملتهم. دينار. غلط. ريليه. عملة. يسمونها. إذا أنت أصبحت لا دين ولا دنيا. ولا شو صوت ايش بيك؟ وانا كل شيخ هيك شيء وطي شيخنا، على راسي والله انت. الله يعزك، نلتقي إن شاء الله. ربي يحفظك شيخنا. أصبحت عندنا صح ليره ليره. عملتهم ليره. الربية. ربيه؟ منو رباك؟ ما حد ما مربيك. الربية، ما تعرف شو اسمه الربية؟ روبيه هذا اكله، روبيان يعني. ربيان. إيه. ربية، ما تعرف ربية؟ روبيه، روبيا. طيب ما هي روبيا. عملة أهل عمان؟ عمان. صوت من القلبية، صوت حميدك، والله العظيم ما حد من القلبية غيرك يعني. ما هي عملة أهل عمان؟ عمان، عملتهم العمان شيء اكيد الليره. غلط، الريال. درهم درهم درهم. الريال. ريال، okay. درهم الإمارات. مصطفى الحب نورنا. شلون؟ أنا أعطيكم أسئلة سؤال ثقافية وأسئلة حلو، انت دينية تعرف وأسئلة. ثقافة. okay شيخنا، راح نسالك السؤال الثاني، علمي مو علمي. ابو راشد يا عمري، حيك والله الوافي، اقسم بالله العظيم وافي، حيك ابو راشد، حيك يا الملك. لك والله، تسلم ابو راشد، الله يا عمري يعزك. والله العظيم كفو الله منك. يكثر خيرك. الله يكثر خيرك يا عمري يا ابو راشد الحب. شيخنا، عندنا صاحبنا هذا حميد نفسه يوميا يحكي ويا بنت، يوميا على الخاص، دوبامين في دول قبل يحكي ويا بنت، ما نعرف شنو فيلمه. ابو ادم ما الحب. اقدر بدون أي. وانت ما يقدر الان بدونه. جاي، وانت الان جاي تنمنم عندي. نعم، لا مو اقول لك يعني يعطينا في السؤال حتى ما يسوي لا يدخل هالسؤال. الجنة نمام، ما تعرف الحديث؟ اني نمام؟ والله ما غيرك انت، اعطيك اياه بالحمام صوت، والله العظيم ما تسعتها. لا والله. ما تقول نمام، والله العظيم ما تقول. وش روح أني نمام. كيف تعلمني؟ انا ما طلبتك تعلمني. شيخ والله اسمع. العظيم ما تعرف، والله العظيم حتى الإمام يا أخوان، أقول لك الشافعي أنا نمام. يقول والله لك. العظيم ما غيرك النمام صوت. الامام الشافعي يقول: من نصح اخاه هاي في الشيخ يعني السر والله العظيم حميد فهمه. فقد وعظه وزانه، ومن سيف في نصح قلبك. في العلانية فقد فضحه وشانه. شيخنا احترم نفسك، انا اعرف هذا صاحبي، صاحبي. اعرفه والله العظيم، اعرف به، انا صار لي 7 سنوات وياه شيخنا، 7 سنوات وياه، اكل ونوم وشرب. يعني شيخنا هو يقصد انصحه، يعني انت نصيحه. ما طلبتك انك تتكلم انت، الثاني هذا من هذا المصري اللي عندك؟ ايش بيك شيخنا؟ شيخنا ما وياك. حياك الله. شيخنا. شيخنا نعم. هذول يساعدوني مرات لا بالأجوبة. هسه موطي، يعني ساكت، يعني ما دكتور فرحان، لا تتكبر على العالم. لكن انا اظن اني افهم اللغه العربيه واعرف، مو بلازم تترجم انت. شيخنا هذا مصري ما يعرف شكوش ماكو بالدنيا، فيقول لك يعني شلون. والله انعم بهم رجال ما مصر. موجود بالدين. يعني شيخنا. شنو هذا جدعان، شيخنا والله هذا ونعم. سكران هذا دائما يسكر مهندس ممكن تعطي له. شيخنا مهندس. مهندس وسكران. وياك. مهندس كل وسكران. امرئ يجد ما فعل، كل امرئ يحاسب على ما امرئ قال يعني وشام انت وعلى ما مهيأ. فعل. شيخنا والله قال حجيت الله عليك عز وشام وجل: مهيأ. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. بارك الله بك والله. ما يلفظ من بارك قول الله. إلا لديه رقيب عتيد. نسأل الله يرحمنا برحمته حقاً يا شيخ. التي وسعت كل شيء. شيخنا شو انت يعني امنية، شنو امنية حياتك شيخنا؟ خلينا نشوف امنية حياتك يا الله. والله الأماني كثيرة بين العبد مثل وبين ايش يعني ربه. فشي سويته وتندمت عليه؟ كثير يا ما هو كثير. يعني قبل كثير اللي سنتين، يفعل الإنسان اذا قبل يتندم سنتين عليه. شنو كان عندك امنية وما صارت عندك؟ شيخنا ايش عجب ما تتزوج الزوجة الرابعة؟ انت متزوج قلت اثنين. جعلك والله تسلم يا ابو راشد، بيض الله نعم يا وجهك. أبو راشد، ان شاء والله الله احنا ما نصل لها. ايوه. شنو؟ اللي عندك ليش ما يوصلونا 40,000؟ ابو راشد بيض الله وجهك يا ابو راشد يوم ذكرتني. شيء اكيد ان شاء الله راح جعل والدك في أوصلك والله. الجنة. ربي امين يا عمري. انا لو فزت حكمتكم يصل 40. الروحي. شيخنا الحكم الاول خلاص احكامي، الحكم الاول شيخنا. دخلات. شوف اكثر هذه اسئلة ما فيها احكام. دخلات شنو؟ لا شيخنا العادة، شيخنا العادة اسمع السرية. اسمع اسمع اسمع، تبغى احكام؟ إيه. جولة فاصلة، هذه أقسم. سوالف واسئلة، ما خليتني اقول ادعموني ولا شيء بس ولا احكام أشكر ولا- شيخنا احكام مستشفى راح يكون. يلا قول اقسم بالله أنا فين. قول اقسم، وقف، قول اقسم بالله العظيم انفذ، خلينا نعرف اذا تنفذ حتى نعرف. وطواري وطواري، انا اذا قلت كلمة انفذها بدون ايمان بدون شيء. حلو شيخنا. هسه بالتعليق اكثر رسالة من العادة، العادة السرية شيخنا. احنا الولد شباب، تفهمنا شلون؟ شيخنا ترى ما بيك ما ابي شيء، سؤال علمي وديني، احنا وشباب طيب. وتعرفنا. انا ظهري صار 3 ايام 4 ايام يوجعني من طيب، وراء طيب. العادة السرية. شيخنا طيب. ليش ما نبطل يعني احنا سوالفنا يعني تعبانة دائما؟ ولماذا لا تتزوج؟ لماذا؟ لان ما عندي. ما عندك؟ أنت تجمع من 3 سنوات، تجمع من التوك توك، ما عندك؟ بالملقاط. لا شيخنا يعني ما عندي لا امكانية وما عندي والله العظيم شيخنا شو اقول لك عمر يعني بن الخطاب لما راى رجلا مثلك ما تزوج وقد كبر سنة، قال والله ما اخرك عن الزواج الا عجز او فجور. يعني وانت مو ان شاء عجز الله لا شيخنا. عندك شوف عجز ولا عندك انا شوف فجور. شيخنا انا يوميا تزوج. افتر بغير مكان اسمع. يعني. أنا شوف بس أحل لك خليني القضية أحكي لك هذه. هسه. ما تخليني بس أنت سألتني وما صار لك ساعة تتركني تحكي. ماكو شيء شيخ بس يحكي. شيخ والله ما يحكي. احكي انا بحكي. انت بس تحكي، بس لك اتركني تحكي، ما تخلي أتكلم. واحد يحكي. اعطينا مجال. انا اجاوب بايات قرانية يا اخي، اقرأ تجاوب بعدين حلو اتكلم. جاوب بس مو لك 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 لك. والذين هم لفروجهم مختصر. حافظون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فهذا الأصل. ربي يحفظك. هذا الأصل. والله بارك نعم. الله بك شيخنا. والله احنا سؤالنا كان واضح وعلمي، بس انت ما ادري انت تودينا فد مكان ما ادري. احنا شباب، احنا بزمن 2025 2024، يعني مشكلة لازم ما تطلع برا، لازم تحافظ على الروحي يعني نفسك. هسه بلا خيره بين الزواج والشقشقه يختار يعني أنت الشقشقه. بزمن الصوت مو هيك أنت يعني. بزمن اثنين وبزمن هذا يعني شيخنا يعني احنا العادة شباب. تراها أصلا هذه السرية تسويها القرود أصلا. القرود يعني احنا قرود؟ والله ما غيرك القرد. ما ادري ما والله ادري، انا العظيم. اقول لك يعني انت القرد انت يعني والله تسوي فيها العظيم. تقدم، تقول تقدم. شيخ انت ليش تعترف؟ اذا بليتم فاستتروا. لماذا تعترفون على الملأ بالخزي والعار؟ شيخنا يعني احنا ما نقدر، احنا ما نتحمل. يلا okay شيخنا، هسه اذا شفنا وحده حلوة ما شاء الله وهذا يعني ما تشوف نقدر ما واحدة حلوة ولا نتحمل. شيء، غض بصرك. غض بصري شلون؟ ليش وقت؟ ما نقدر شيخنا، ما نقدر، ليش وقت احنا؟ اذا هي مطلعت. يا اخي انا ابغى اسمع واحد يتكلم، ما بسمع. okay حميد تقول لي انا اقول له اياه. شيخنا اذا احنا ما نقدر هذا الشيء، يعني اذا انت تشوف بنيه حلوة ما شاء الله ما تقدر كل شيء ما تقدر تسوي، لان احنا تعرفنا. غض دلع ما البصر، دلع. غض البصر. انت اذا غضيت نظرت بصري، غضيت بصري وبعدين من جوا جاي لا يشوفها. شلون؟ لو غضيت بصرك، حلو. لو غضيت بصرك ما وقعت الحرام. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. أنت مطالب بهذا الشيء، أنت تحاسب أمام الله. بعدين شوف إذا أنت فعلت شيء بنات الناس، إذا جعلك بنات بعدين يفعل بهن. هاي شنو يفعل بهن؟ من يفعل بهن؟ أيوة. الشافعي وش قال؟ قال عفوا تعف نساؤكم في المحرم وتجنبوا ما لا يليق بمسلم، إن الزنا دين فإن أديته كان الوفاء من أهل بيتك فاعلمي. الله. حلو. من يزني في بيت بألفي درهم في بيته يزنى بغير الدرهم. الله. يا هاتكا ستر الرجال وقاطعا سبل المودة عشت غير مكرم. ربي يحفظك. لو كنت حرا من سلالة ماجد ما كنت هتاكا لحرمة مسلم. صح لسانك. الله. الله صح لسانك والله. هذا شيخ الذي تمام. ترضى للناس ما ترضى لنفسك. أنا صح حكيت حبيبك، بس انت المشكلة مو هو شنو انت ما شيخنا فهمت. مو اي شيء تقيس على نفسك، يعني اذا هي مثلا مطلعتها انا شو اسوي؟ يعني شو تسوي انت؟ مو قال لك خلي عينك هيك يلبس لك هذا، البس لك مطلعت ايش؟ طلعت ايش؟ شيخنا ذاك اليوم جبت بنيه انت وياي، انت مو مثل واخري واخري اطلعي اطلعي وانت جاي تشوفها. كان مو ذاك لا، اليوم لعبت ما شفتها. والله العظيم لا كنت تشوفها. تظلمني. اطلع اطلعي. عند الله تجتمع الخصوم. صح متاكد لما انا العب ويا البنات ما تشوفني انت دائما تدز لي جيستات؟ لا. متاكد؟ وطيب انت وناصر اذا سالت القسط تطلع صور البنات عندي؟ مو صور البنات، ما فهمت قصدي، انت يوميا بالبث نايم مالي، مو ذاك اليوم شفتك ويا يا البنات. رب العزة تموت على الحلاوة. لا ما ادخل بثوثك. okay. ما ادخل بثوثك. حلو. شيخنا سمع ولا بثوث غيرك، ما ادخل بثوث انا. متاكد؟ لا شلون تدز لي إلا هاي اذا الشيرات؟ كان بس بالغلط واطلع. ادزك أفر لا منكم قدام فراري. المتابعين اشوف كم share افر تدز لي. منكم فراري من لا الاسد. تبارك ورب العزة كم مرة تسوي لي share قلت تعال وياي شيخنا. بلانا. كم مرة تسوي لي شيرات؟ اسمع، يوميا اسوي لك share علشان اي تاتيني. بس تعرفني انا لما ادخل شوف علامة، انا اذا سويت لك share يعني تراني ابث تعال، ما المقصود صح. يعني ابغى دعم. اسمع انت جعص يعني أنا عندك جعص؟ دعم ولا شيء؟ حميد اي ما تطلع شيء ولا. اسمع انا تعرف. اسكت يا حميد اسكت اسكت، انا اكلم بلانا. هيك ابو عادل. اسمع شنو انا اذا ارسلت لك هاي شنو بيض الله خسرت وجهك، جعلك تسلم يا ابو راشد يا الكفو. والله خسرت ابو راشد، خسرنا شفت. الحكم انت قلت احكام مستشفى صح ولا لا؟ ليش يعني فايزك اثنين والله. الحكم الاول اصل 40 اصل 740,000 الان. الحكم الثاني حلو، القيام والجلوس 300 مرة. ايش فيك؟ ما تحترمني انت قلت مستشفى، قلت بس انا فايزك اثنين انت فايزني واحد. لا شيخنا ما يصير والله. ما لي علاقة، ما لي علاقة. شلون ما لك علاقة والله؟ الفاصلة لا لا الفاصلة شيخنا، الفاصلة لازم الفاصلة. لا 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 ودي ما العب ما العب والله، ما العب ما العب فاصلة والله. فايز عليك مرتين يعني مرة واحدة فزت علي هسه فاصلة. بشرط انت يلا بشرط تسكت ما تتكلم. تحدي السكوت شيخنا. ليش ما يصير اعلى score؟ اعلى score يتكلم. لا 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 ايه شيخنا على score والله العظيم شيخنا بدون احكام. okay شيخنا يقول بدون احكام. شوف ابو راشد يقول بدون احكام. حياك ابو راشد الحب في دول قلبك والله. يقول بدون احكام يلا ما راح نحكم. لا ما قال عندي ابو راشد شيء والله العظيم. قال لي والله العظيم قال لي بدون احكام اقسم بالله العظيم. طيب بس نتابع، خليهم يوصلوني 7 يوصلوني 40 هسه من عيوني والله العظيم، من عيوني راح يوصلونك عيوني شيخنا. يلا راح نلعب هذا الحكم. يلا صوت ولا كلمة على score. شيخنا شيخنا اليوم وين حكيت انت؟ اليوم ما شاء الله اسئلته كلش عجبني وكلش عجب المتابعين، بس شيخنا عندنا فشي نقطة ضعف عندك، ليش تدور هواي متابعين؟ شنو فيلمك انت؟ ما تقدر تحكي. انا ادور متابعين اجاوب. لا اجاوب اطلع لا قلت لك ما تحكي ما يصير ما يصير. قلت لك لما انا score يعني انت لازم ما تحكي صوتك ولا كان عندي متابعين اول ولا كلمة ما تقدر تحكي. لا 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 ما تحكي انت، انا score يعلى صوت هش ولا كلمة. ها دور متابعين انت. يلا متابعين فدوى قلبكم، الغوا المتابعة من شيخ اخونا فرحان. فدوى قلبكم الغوا المتابعة لا تتابعونا. ابلع جد عندك راح ينزلونك 738 39 نقول راح يصير 730 8000 واحد راح يبلع. شيخنا قلت لك لا تعند ويا بنانا. احنا على بث دائما انت تروح ويانا. كيف انقلبت القضية وانا الحاكم؟ لا لا مو الحاكم حبيبي، انا بالصمت ولا انت. لما يصير score ك اعلى تقدر تتكلم. قلت لك score ي اعلى ولا كلمة، ايش ولا كلمة قلت لك. حرام عليك قسما بالله. نزل نزل الصوت ولا ما اريد. لا تخربون علي. لا تخربون علي حسابي. انا score ي اعلى. لا شباب متابعين في دول قبلك لا توقفون هذا، تابعوا ترى الشيخ محترم ما شاء الله ويحبنا. سمعوا هذا يسمعون خبر. مو قلنا تحدي، قلنا اللعبة لازم تتكلم. روحي ممكن تلعب بجروحي عوفنا. فروحي لا تتكلم، احنا على بث ما يصير تتكلم انت. okay تخرس لان احنا ال score يمنا، لما يصير score ك اعلى بذاك الوقت تتكلم. okay حبيبي فدوى قلبك. ام بلان ربي يحفظك. ايش قد صار شيخنا؟ شوف متابعينا نفرين صاروا. انا عافية والله، حيكم. نفرين، جاي شوف، جاي شوف نفرين. شباب نزلوه شباب، فد 8000 حتى شنو قلبه راح يطوق. لا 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 تخربون بثك، هذا يخرب الحساب هذا كذا بالطريقة هذه. لا لا شباب، لا. لا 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 كذا. شوف والله العظيم شيخنا، ها نزلوا، شوف شوف راح يصعدون. يلا شباب امانه 740 قليل يصير، حتى شي يصير، حتى شيخنا شوي يضحك. خطير اليوم ضايج وجهه معبس، نريد نضحكه. ضحكوني ضحكوني. باسم الحب نور شيخنا. ها شنو؟ احلى شاب بالمنطقة شيخ فرحان. ما تقدر تتكلم، شفت؟ لان مسكتينك من لصم ولا كلمة. شيخنا اذا تكلمت يعني شو يصير اذا تكلمت؟ هسه انطينا لك صوت شوية تحكي. وصل، يستاهل يستاهل، وصل كلها تقول وصل. تستاهل. فقرة الغاء المتابعة. شيخنا امنيتك، امنية حياتك، ادري بك مليون ان شاء الله، توصل مليون وملايين ان شاء الله، والله تستاهل كل الخير والله شيخ. نجيب لك كيكة، الله يشهد نسوي لك اجيب لك حفلة. كيك وحفله اجي اسوي لك، بعد شو تريد؟ جاي شوف المتابعين، شوف. نزلوا. انا ونزلوا، بقى متابعه شباب 100 متابعه راح يطب شيخنا 7000 لا وصل وصل، تستاهل والله. تستاهل شيخ فرحان. تستاهل تستاهل والله تستاهل. شيخنا بعد شو تريد يعني امنية حياتك؟ هسه عرفنا متابعين، بعد شو تريد؟ ها وصل وصل، مبين قام ينزلون تحية حميد، شفته؟ يلا لا لازم تدز لي اسدين. ها قلت لي انت حلفت لمن اوصل 740 ادز لك اسدين، ما دز اسدين هسه يرجع للصفر. ابو ادم بدول قلبك. اذا وصلنا 800,000 لا هذا حبيبي، الشرط. قلت لي لا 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 مو شرط، قلت لي له حتى لا. شباب لا، بدول لا. قلبكم شيخنا مو على قد الوعد. امانه رجعوا لي، رجعوا رجعوا. ليتنا رجعوا شباب. يلا 730. ابو ادم ان شاء بدول الله قلبك. نفوز عليك الان والعب في من يفوز؟ فيك. من يلعب فيها؟ انا الان. انت تلعب فيها؟ شنو تلعب فيها؟ مثل ايش؟ شوف سوف ترى. سوف ارى. يلا ها جاي شو المتابعين وصل، نزل والله نزل. لا ترى الغى المتابعات هذه وزيادة هذه تخرب الحساب يا اخي والله صدق. هاي يخربون الحساب، يلا تلعبون بالحساب. راح ينزل للصفر بدول قلبك والله العظيم. شوف المشكلة انت ما تحب الخير لي. ليش ما تحب الخير لغيرك؟ ما تحب الخير، لازم تدز لي اسدين حتى شنو يحبونك ويحبوني. نقول له اسد البلانه اسدين، شفته؟ ابو راشد الحب بدول قلبك منورنا. فلازم انت تكون ايمانك قوي. الايمان بالله مو بوجهك هذا يا الضب. اني ضب؟ وين اكو شيخ هيك يقول؟ ها شو ما تعترمني؟ شيخ ممكن توطي. متابعينك صاروا نفرين. شفته والله نزل والله والله نزلوه والله. خرب لا لا. الحساب يا اخي كذا ما عاد بيطلع معك والله كذا. لا لا ليش ما تطلع ويا؟ لا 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 والله الشيخ لازم. لا لا شباب الحكم الاول، تعال حبيبي قلنا احكام مستشفى. الحكم الاول خليهم شيخنا. يرجعونها بلان والله كذا ترى. والله ما يرجعون يا شباب، لا حد يرجع يلا لان ما تعترمني بدون حكم. الغاء المتابعات هذه تخرب البث يا اخي عندك والله. لا، تخرب محل ما حسابك يا اخي. متاكد؟ حميد يلا ليش ما يحبني؟ ليش ما يا تحب حميد؟ يوم يلغي المتابعة 1000 2000 تخرب عليك يا اخي. لا لا رجعوا رجعوا شباب امانه رجعوا خطيه الشيخ الحب. شيخنا حركات حبي هاي. لا اني افتهمت من عندك ولا انت افتهمت من عندي والله العظيم. ما تطلع على قد يرجعون تكفى والله بقي okay شباب. 900. ايش تضحك؟ وصلت وصلت تستاهل والله تستاهل. صار ما عندك وصلت ما وصلت. وصلت والله تستاهل والله والله وصلت. ما وصلت صدقني. اقسم باقي بالله العظيم ناقص وصلت 200. 740 والله باقي 200. يا 200 يعني انت وين وصلت؟ يعني كد وصلت؟ يلا وصل والله وصل. خلهم يتابعون الشيخ خسران. ايش؟ شكرا لابو راشد الله يا يعزك عمري بيض أبو الله راشد، وجه ابو والله ما راشد. قصر. شكرا لكم. شكرا لكم حبيبي شيخنا، لا اني افتهمت من عندك ولا انت. bye bye تستاهل كل الخير. والله.